الكاف يعاقب اتحاد العاصمة الجزائري بعد انسحابه المثير للجدل. السلام عليكم. في تطور غير مسبوق وبعد طول انتظار لشهور عديدة، قررت أخيرا الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم الكاف تفعيل قوانينها المرتبطة برفض لعب مباراة، وقامت بمعاقبة فريق اتحاد العاصمة الجزائري بعد انسحابه من نصف نهائي كأس الكونفدرالية بسبب خلاف حول قميص نهضة بركان المثير للجدل. إليكم التفاصيل، ولا تنسوا لايك واشتراك وشكرا. قررت الكاف اليوم الثلاثاء فرض غرامة مالية قدرها 40,000 دولار على نادي اتحاد العاصمة الجزائري بعد انسحابه من مواجهتي نصف نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية ضد فريق نهضة بركان الموسم الماضي، مما كبد الكاف خسائر مادية كبيرة. وقد استندت الكاف في قرارها إلى المادة 148 من اللائحة التعذيبية التي تنص على معاقبة أي فريق يرفض خوض مباراة أو عدم استكمالها، وتشمل العقوبة فرض غرامة مالية لا تقل عن 20,000 دولار إضافة إلى احتساب خسارة المباراة للفريق المنسحب. وكان اتحاد العاصمة قد رفض خوض مباراة الإياب أمام نهضة بركان في المغرب احتجاجا على ارتداء الفريق المغربي لقميص يحمل خريطة المغرب، والذي تم اعتماده من قبل الكاف منذ بداية البطولات الموسم الماضي. وبناء على هذا الانسحاب، سبق للكاف أن اعتبرت الفريق الجزائري منهزما بنتيجة 3-0 في مباراتي الذهاب والإياب. هذا القرار يشير إلى التزام الكاف بتطبيق قوانينها بصرامة على المنتخبات التي لا تلتزم بخوض المنافسات وفق القواعد المعمول بها رغم الاحتجاجات أو الخلافات السياسية.